السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وردفتوتا كينيا حلقة الفرقان من مدرسة بدابنا كيس جرة يا رب جدي كل أرفانك ميسا خالصا بركم تكوف بركم لما بسديت تفاجأ أمجيبو يا جافا باتي شنفا كل أرفانك ميسا خالصا يجو رجبو يا دقدمي في تربفا لنا تفكاتا بركم تكوف دبفري فما تفتمي تربفا باتي تربفا لا رجبني رجب دقدمي ترباتي يجو محاضرة بدأ قبنا واي مدرسة كنا في واي دراسة ساتيف شيء كيس لالجزء محاضرة بدأ بنا بكم اللي تقرأ ساجر كنا بكم عشر سنة تقرأ سس الدين كون مسكوتي ساسنا قرتو بري ساسنا قرتو شيكي ساس دراسة ساسنا قرتو شراجر رجلتها ساسنا قرتو قرقاس بدأ زبر بادا أكاسي جرني إيمون نمركيسا كناف يا رب جدي أمجي جاء باتي شنفا بركم لما بسدد محاضرة قداسة بقى كنا جرا ويا قدا سديد تقلي رنا تفكاتا ويا جمعة كيس جرا ويا رجب قدا فوق كيس جرا هرايجو على سكول سديد دفنكر يساتي نتر مادا وانتي وادن تجرا مالي جنة نبيك سوتا gara tokkoon ulamaan islaamaa tokko akka nurraa nafne maaliif akkuma isin beektan halqaa qaraasimu kana irratti ofiin dhufne malee namnis baay'ee nun barree ulamaan aanaa jimma keessa jiran godina jimmaa keessa jiru keessa jirtan kamuu nurraa nafina ijoolleen biyya alaa jirtan tokko namni himmaa diinii qabdanu waan nu gargaaramnu qabus nu gargaaraa مالك توقف بنوس لكو سكية كبدا دوا سجل تميلم جاتمي ترب فرتمي توقف شنتمي جن دوا سجل تميلم جاتمي تربا فرتمي توقف شنتمي جا كنا كبتني كروات سابكي تلجرامي تينس مالتو سافر باچ سجتني يونو غنا غافتني سنتمون دنداجو مينما مدرسة كينيا نجارا جينا متمچو لبيكو متي akkasumatti nu jirru immoo barri nurra darbaa jira. Heddee qabnu immoo qabnu darasaanis heddee taa'uu qabu. Sheekiin heddeen inni taa'u kunoo isumas hin agartan kana waan inni fakkaatu baraa guddaa keessa taa'a. Qorri darasaa fixaa jira. Haadaa wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalaamu alaikum.